السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما راكم تشوفوا اليوم راح نديرو فيديو جديد ل PUBG Mobile. كيما راكم تشوفوا ما وريتش وجهي، يعني ندير برك ال casque ولا هذيك، راح ندير فيديو ثاني عليها وعلى هاني ندير ماسك ما وريتش وجهي. ندخل بابجي. كاميرا. شنو واحدة تجي دوك تجي هاي مع بابجي اللي حبيتوها وهبلتوني عليها، هذه هي c'est vrai اللي هبلتوني عليها. امو دير PUBG Mobile، خلاص انا درت PUBG Mobile فورا، غير كومونتاو لي درتها direct. كاينه حاجة لو كنت تقولوا لي دير GTA San Andreas ما نقدرش نديرها، تعرفوا ما عرفلهمش. تقولوا لي في ال commentaire واش تزيدوا يعني. دوك هنايا نعرفوا واش تحبوا، يا Minecraft يا او يا Minecraft يا وشنو، يا Minecraft يا بابجي. واه ان شاء الله يا رب يكونوا كاش serveur في ال team. نسيت كيش يقولوها بابجي، ما عرفناش بزاف، صح نقتلهم كاع. فاصل انا و شكون ايوا راهم كاع. اي تعطي اي يا جماعة، غطيت على وشنو منطيقش ولا شحال قتلت كي درت الكاميرا. كاش خطرة جاية ما نديرش الكاميرا باش تعرفوا شحال قتلت. بصح انا كي كنت نحسب هاني كيما راكم تشوفوا هذه الطيارة حقا تاع اليوم. اذا تبربيين نكملوها نوريكم شغل بابجي للمبتدئين. تبربي واحد منهم هنا يا جماعة، بقى تهضر معاهم، هذا ما تقدرش تهضر معاهم الفريق. انا كيف كيف صار ما يهضروش، انا هذيك النهار كانوا يهضروا معايا. نسيت باش نهبط. يا نهبط. معليش نهبط منها خير. كل هذا راح ننزل في القرية نديك حاجة كيش لا قلت له direct انا ما نرحم حتى واحد. خطرة جماعة ما كنتش نعرف بابجي مليح، صحابي وليت نقتل فيهم، قلت هذا ولا ماشي يموتوا، راحت لو la connexion. هذا حتى تحققت بلي هما يلعبوا معايا. ايا طيح عليا دبزة، طيح عليا دبزة. روح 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 يا جد مواليك، روح. وين قتلتها؟ شو عندها في الصندوق؟ عندها والو يا صحة. شكون هذا؟ أروح يا جد مواليك، أروح هنا في قرتك، أروح. هذا انت يا لما نعرفو تصاصو. وين في الزوج؟ شتو انا سارع في القتل. ايش هذا؟ يا راح انا يا سمعت طلقات الرصاص. جيب لي ربي. شلون نروحو هاكي؟ عامل كيما راكم تشوفو هذا المسافة تاع الأصحاب تاع الفريق. وين راه؟ راك هنايا. ما هذا هو؟ ثلاثة حالات قتل. شتو؟ بس كان هو الأسطورة، أنا هو الأسطورة. كما يقول إنه شو في، أنا هو الأسطورة. جامي دار واحد كيما دار فيه خلاص وين خلاص، أنا هو نمبر 1. أنا زاق معكم يا جماعة. باش نقولكم يا جماعة، منطقة حمراء. جاب لي ربي فيها شغل كي تروح شغل فيها ألغام، تبدا تطرطق كاع الأراضي، تطرطق مي شغل ألغام. تعرفوا بلا ما نفهمكم، كنتم شعب مثقف يا مثقف. يلا نروح ولا نقعد؟ اصلا قتلتهم كاع وحدي. فصل كانوا يتقاتلوا بعد انايا كانوا يتقاتلوا انا قتلتهم. شرح بسيط. نسمع صوت رصاص. انا معاك شغل كي المهبول يعني، ماشي خبا ولا انا نطافي direct، ما يحلف حتى واحد. اي شكون انا كي يقيسوني نبدا نهبل. اي بيان قيتا نروح بها قيادة. قلت لك هاي اللي تسوقها هكذا يعني عبر ما تتنقل بيها وتقدر تركب صحابك. بصح هنا في هذه تقدر تركب غير واحد. وهنا تعزيز السرعة معناتها ما عندهاش يا هاي لي يا مرة يتقتلوا وانا راني قاعد. اجا مات صاحبي، مات الطروة، والطروة تسمع فيا الطروة. What the hell? أرواحي قلت لي صاحبي. لا يا لا لا حبس حبس، بلا عقل بلا عقل، هذا ما تفهمنا شيء ليه. هذه الأولى. هولي. روح دركا دير بومبا يا ولد الحرام. قتلت 5. نبدل هذا. قتلوني يا جماعة. شكون هذا؟ خسارة، كنت داير في حسابي نربح. معليش، مازال صحابي زوج مازالهم مايحين. هذا ما نعرفش اسمه. لا غير خسارة، كنت حاب نزيد نقعد بزاف. معليش، دوك نديرو خروج. انا كنت حاب نطولو نلعبو. انا موالف كي نربح يعني من بنص ساعة نربح normal. معليش، أريد خسارة. هذه الدنيا. بابا اخترت مع درت فيديو عليه وكان على بابجي، وكان فيها شحال 30 دقيقة ولا تفوت كاع. ومن بعد كان عندنا مشكل يا جماعة copyright، باش درت اغاني. وين درت امشي لما كيف هنا يا جماعة، هنايا الرسائل، هنا هنا هنا. أصدقاء صح. زي ما تعلمت لها بزاف هي. هنايا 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 العودة، هنا هنا ريك مزال. شوف مالي. يا جماعة عليهم صندوق طويل. نفتحو صندوق ونشوفو. مرة أخرى مرة أخرى مرة أخرى. صافو شي يضرب. قعدو غير الصباب بالزرق هنايا بن عمي، نصدقهم وخلاص. خير من والو. بعد هذيك التسجيل جمع مهم تحدي. لك ما عنديش دراهم انا. المخزون المخزون الأحذية الأحذية سروال سروال ما عندي. كان عندي سروال حمر وقيلا غلقوهولي. لا غير شفيت يا جماعة، كان عندي السروال سروال لا ملعبناش. واش كنت عندنا نزير. يلا او داك السروال normal هنا. بالك الصباط لي zéro. والله ما فهمت حاجة. شو حاجة رخيصة كاع بدراهم. المهم كاع باينة بي كاع بدراهم، بصح غاليين غاليين. واش دير في الدنيا؟ صباط وغالي. انا لازم نشري سروال، انا لازم. الدنيا الدنيا. والله ما على بالي يا جماعة إذا مزير ولا محرك ولا نبدا نهضر برك أنا. مليحة اليوم. أي بدي ربط واحدة، بدي ربط الفيلو تليفون أوه زغار خش. هذه غالية ومليحة، ماشي مليحة. ايه هذه بصح بدا دراهم تاع الشري هذا يا جماعة. الله 7 أيام. أنا ليش أروح نشروه؟ قعدنا 20 حبة. كاسكيطة كاسكيطة كاسكيطة. بابا كنا بالي نسيت هذي. ايش نحبهم هذيك شغل تاع هاكر، عندك تاع لاشين. شفت الشخصية تاع يا جماعة شغل هذيك قدرت مدورة كاع. نعاود نرجع الكاسك تاعي هنا. الو الباطل والله ما بالي يسموه. مخزون ما هذا سلاح هايل عجبني، ما يبيش قلع تحته. هذا كاينة حاجة هنايا مشكل، هذيك شغل ما تطولش مدة حمل السلاح ومدة الحوايج ما بين حولي السروال. تدريب بالعافية شو زعما تدرب ولا عشان كيفاش. وي 10 نقاط وي عشان ندي مديهم. المهم بعد نكملهم وخلاص. ايوه هاوليك أجمع أجمع نايا سميتو محمد إترو جيمز بصح هي شغل مباليش عطولي واحد البطاقة شغل شوف نقولو مزور البطاقة باش تحمل اسم مستعار ماشي نقولكش بصح أنا سميتها مع الأول مختلف ديجات. المهم 17 niveau. رانا bronze 2 easy. هاك انجازات خبير الدروع شفتو اسطورة اسطورة. انا بالدراهم ما عندي مازال شغل باش نجيب carte Visa. المهم يا جماعة ما نطولش عليكم، انا وريت لكم كلش على PUBG Mobile. خسارة انا كنت حاب نزيد نطولو اكثر كما كنت تشوفوا 20 دقيقة انايا مع بابجي. نقولكم نبقيكم على خير، السلام عليكم. نسيت حاجة. قولوا لي اذا بابجي ولا ماينكرافت خير. وال like بالكم ما تحطوها هذاك اذا حبيتوا، صح؟ subscribe لازم تحطها، لازم. حاصل لو زعما نمشي باش نخرج باش ندير مشهد بطولي، لازم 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 ما تنسوش على الجرس.